السلام عليكم الاخوان الاخوات. اليوم كنشوفوا حجم الخسائر ديال هاد الناس هادو، الله يعوضهم، طلبوا من الله عز وجل الله يعوضهم. هانتوما كتشوفوا حجم الخسائر المادية اللي في سوق القريعه اليوم التالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا خسائر فادحه، عدد ديال المحلات وعدد ديال كيف ما كتشوفوا. الله يعوض هاد الناس، الله يعوضهم، الله يجعل ربي يعوضهم في ما احسن. شوف الخسائر دابا حنا في زنقه وحده، هادي هي الخسائر اللي كاينه اللي كتبان دابا. هانتوما شوفوا، زيدوا شوية لقدام، شو هادشي لاصق، هادشي العافية كلات هادشي. شوف المحلات، الله يعوض مواليهم. دوز اخويا باش ما نشدكش. الله يعوض مواليهم خير، الله يعوض مواليهم خير، الله يعوض مواليهم خير، الله يعوض مواليهم خير. نتوما كتشوفوا، شوف حجم الخسائر، شوف حجم الخسائر اللي كاينه، خسائر فادحة كيف ما كتشوفوا. هانتوما طلبوا من الله عز وجل الله يعوض هاد الناس في شي حاجة ما احسن يا رب. هانتوما شوف خسائر فادحة، الله يعوضهم خير، الله يعوضهم خير. شو هاد المحل مسكين، الله يعوض مولاه خير. هانتوما نقول له مشى كلشي مشى، الله يعوض مولاه خير، الله يعوض مولاه خير. هانتوما شوف، الله يعوض مولاه خير. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. هانتوما الاخوان شوف الخسائر الفادحه. شو هاد المحل هذا ما بقى فيه والو مسكين، الله يعوض مولاه خير. شوف حتى السده ما بقى فيها والو، تقول بياسه بقات. الله يعوض مولاه خير، طلبوا من الله الله يعوض مولاه خير. هانتوما الاخوان فهاد خسائر فادحة ديال بصح. والمشكل ديال السوق ديال القريعه كيف ما كتعرفوا ما كايناش l'assurance، ما كاين. الله يعوض هاد الناس خير، طلبوا من الله الله يعوضهم في ما احسن، الله يصبرهم. لا اله الا الله. شوفوا هذا المحل الثاني، نشوف شحال ديال السلعة، شوف شحال ديال الخسائر. شكرا لك خويا، والله يجعل ربي يعوضك خير، الله يعوضك خير اخويا، الله يعوضكم خير. هانتوما شوف الشاب تيورينا مسكين حجم الخسائر اللي كاينه. هانتوما مع السبب ما معروف، السبب حد الان الاخوان باقي ما معروف. شوف محلات، شوف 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 هذا المحل هذا تا هو مسكين. شوف شوف شو هذا المحل هذا، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يعوضهم خير يا ربي، تعوضهم خير يا رب، يا ربي تعوض هاد الناس. حطيت عنده ال carénage مشى فاهم. مشى ال carénage ديال الموتور كامل تقريبا. شحال ديال ال carénage؟ كنا نقول شي 2000 درهم. 2000 درهم. شو واحد الدراجة هي كاملة مسكين، الله يعوض ليه، طلبوا الله الله يعوض ليه ما حسن. مساكن هاد الناس راه مصدومين، والله الا مصدومين. وباش عجبوني هاد الناس والله الا البارح قوة الايمان فيهم. عدد ديال اصحاب المحلات كيفاش كنت حاضر راكم شفتوهم في ال live، كانوا كلهم شي يقولوا قدر الله ما شاء فعل، الله اكبر، لا اله الا الله. هذه هي الكلمة اللي كانوا كيقولوا، يعني الايمان عندهم قوي بالله عز وجل. طلبوا من الله عز وجل يعوضهم خير. هذا محل الصباغه كيف سمعتوا السيد حاط عنده واحد ال carénage باش يصيبوا. شوف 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 المحل كان ساد، قال لك تسمعوا تشافوا العافية. غنشوف شوف شوف الخسائر، شوف الخسائر هنا، بنوات جداد، جوانط جداد، كلشي جديد هنايا. هنا محلات كانوا كيبيعوا ال pièces ديال الجديد هنا، باش تعرف هاد الزنقة اللي واقفين فيها كانوا كيبيعوا المحلات. انت لا 7 المليون ما بين كاين مول المحل اللي عنده 7 المليون، 6 المليون، حتى 10 المليون ديال السلعة اللي مشات ليه. هذه هي ال pièce ديال بياسه وحده، ها بياسه وحده. هذه تقريبا المحل شحال تكون فيه ديال الخسارة تقريبا كل محل؟ واحد راه مشى 80 حصر، 80 حصر حاط ما كان 80 مليون، 120 مليون. هذا المحل خرجت منه السلعة بزاف. هذا المحل هذا، شي هذا المحل هذا خرجت فيه هذا كلا العصا بزاف. هذا هو المحل. شحال تاخذ؟ راه شي 30 مليون ديال السلعة هنا. علاش درت لك هكا؟ باش ما نشدكش وجهك، بغيتي تبان عادي. انت ودربنا اصلا. آه. انا مول دابا شوف دابا الصحافه، حيت كاين اللي ما تيبغيش يبان باش ما نتحاكوا مع حتى شي واحد. بانوا خويا، ماشي مشكل، ما تندير شي حاجه، ما تندير حتى حاجه. عطينا شي كلمه، ملي بغيتي تبان عطينا شي كلمه. مرحبا. نعطيك لا اله الا الله. محمد رسول الله. العظيم. قدر الله ما ما شاء فعل. قدر الله ما شاء. هاد السيد هذا راه عنده محل هنا مسكين، وسمعوا شي يقول، تيقول قدر الله ما شاء فعل. طلبوا الله. ديالنا ال carénage، ولكن هاني. ربي يعوض، ربي يعوض، وربي يخلف عليكم كاملين. هذاك الشيء اللي كاين، هذاك الشيء اللي كاين. ما كنت تيماكسات هما مشاو. محل ديال الطيماكسات. شوف شوف المواكن، شوف العدد ديال المواكن. فيسبا ها انت. الصابون تما كلشي مشى، كلشي. شوف، شوف. الدائرة عامرة، انت شكون؟ لا راه شفت السده، السده راه مشات كامله، راني شديتها، كانت كلها عامرة سلعه. بيا صحيح. اه شوف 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 شوف، بقاو معلقين الشاكمات. تما كلشي مشى. كانوا ماكينات ديال المواطر كبار وبزاف. هذا المحل هذا طلبوا الله، الله يعوض ليه هادشي ما نطلبوا من الله. ها انتم شوفوا هنايا السلعة هنا، كانوا جوانط راكبين بنوات ديالهم باقيين جداد. هذا كانوا شي شحال ديال الخسائر مسكين، الله يعوضو خير، الله يعوضو خير. شوف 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 هاد الناس هادو الله يعوضهم خير. المشكل ديال السوق هو ان ما كايناش l'assurance. هاد الناس هادو كيفاش يتعوضوا ما عرفتش. ها انتم هذا محل اخر الاخوان، من المحلات اللي كلاو العصا. نتوما كيف كتشوفوا خسائر فادحة في القريعه. وكيف ما قلنا قبيلة وشرنا، المشكل ديال سوق القريعه هو ان الناس ما عندهمش l'assurance، وما كايناش شي حاجة اللي تعوضهم. ما خطا كان شي مساعدة من الدولة ومن اخوان، هادشي صعيب بزاف. كاين اللي مشات ليه 20، كاين اللي مشات ليه 34، كاين اللي مشات ليه 80. ناس حاطين مواكن كبار، الله يعوض عليهم، الله يجعل ربي يعوض. اخوان هذا محل خر من المتضررين. انتم شوفوا باقي كلشي هنا، شوف السلعة كلها مشات. ها انتم كيف ما كتشوفوا الاخوان. لا لا ما تخافش، لا لا ما تخافش، ما تخافش، لا ما تخافش. انت السيد مسكين خايف عليا على الطاوله، الله يرحم لك الوالدين. ها انتم الاخوان شوف السلعة باقا في المحل، شوف السلعة باقا معلقه. الله يعوض مولاها خير، هذا الله يعوض مولاها خير بزاف. اخوان الخسارات فادحة بزاف، يعني هذاك هو الربح ملي ما كاينش خسائر بشريه، هادشي كلشي يتعوض. وواحد القضية اللي حديتها في هاد الناس ديال القريعه، والله ماشي مجاملة فيهم ولا، البارح انا كنسجل في الحالة ديال الحريق، والناس كيجيو كيشوفوا المحلات ديالهم كيتحرقوا وتيقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله، ولا تيقول الله يعوضنا خير. هذه هي الكلمه، يعني الله عطاهم واحد الصبر وواحد الايمان، الله يعوضهم. كنشكروا سميتو، كنشكروا لامين ديال الدراجات النارية اللي مسكين تا هو من البارح هو حاضر. تنشكروا هاد الاخوان والاخوات كاملين اللي حضروا هنايا، عفوا كنسحب الاخوات، الاخوان اللي كانوا مطوعين هنايا. قائد الملحقه السي عبد الله اللي طاح عليه واحد ال bâche، الله يحفظه، اللي الليل كامل هو هنا. وشكرا للسلطات والقوات المساعده، وشكرا لهاد الاخوان الاخوان كاملين. ها انتم الاخوان كيف ما كتشوفوا، رجع رجع اللور رجع. انتم كيف ما كتشوفوا الخسائر الفادحه ديال سوق القريعه. ها انتم كيف ما كتشوفوا هادشي هذا، وعدد ديال الكاميوات ديال الجماعة اللي داو السلعه، اللي لاحوا السلعه. ها انتم كيف ما كتشوفوا خسائر فادحه. بانش ها انتم كيف ما كتشوفوا الاخوان خسائر كثيرة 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 بزاف. كيف ما كتشوفوا تراكس دابا كتجمع المخلفات ديال الحريق. ها انتم كيف ما كتشوفوا. هادشي كله مخالفات ديال الحريق ديال البارح اللي بقريعه، يعني الناس مشات لهم فلوس صحيحه، اموال طائلة اللي مشات. الله يعوضهم خير. صاحبي. باش ما نشدكش.